السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي. اليوم غنوجدو كريمه سهله واقتصاديه. تبعوا معايا المقادير حتى الاخر. عندنا لا جنواز ديالنا، هذه لا جنواز ديالنا كتجي ناجحه. طريقه لا جنواز سبق لي ودرتها معكم في فيديو اللي قبل. دابا غنقطعوها على احجام متساويه. انا قطعتها على هذا الشكل هذا. دابا غندوزو نحضروا الكريمه ديالنا. تبعوا معايا المقادير حتى الاخر. المقادير هما 4 كاس ديال الحامض، كاس ونص السكر، نص كاس ديال الماء، وعندنا هنايا قشور ديال الحامض. كناخدو كاسرونه كنخلطو فيها الحامض مع الماء، كنكبوه في كاسرونه ونزيدو عليه السكر وقشورة الحامض. بعد ما نحرك المكونات غنديهم فوق النار وحنا كنحركوه حتى كيوصل لهذا القوام هذا. دابا نحيدو هاد القشور ديال الحامض. في اناء غنديرو 2 بياض البيض وغنضربوه بالضراب الكهربائي. وحنا كنزيدو هاد الخليط على دفعات حتى كتطلع لنا الكريمه ديالنا. هذا هو القوام ديال الكريمه ديالنا. هذه هي الكريمه ديالنا، هذا هو القوام ديالها. دابا غنعمرو بها الكيك. غنعمرو بها الكيكه ديالنا حتى كنقادوها كامله. بعد ما عمرنا القطع ديالنا بالكريمه اللي وجدنا، دابا غادي ندوزو ان شاء الله للتزيين. هذا هو الشكل النهائي ديالنا. انا زينتها بصوص الشوكولا. التزيين كيبقى اختياري. هذه هي الوصفه ديال اليوم. نتمنى تنال اعجابكم. ما تنسوش لايك والاشتراك في القناه. نتلاقاو في فيديو جاي.